وجيت فايد بي سي. تدابير جبي تدابير لجاني ما تشاوا ورنا شكلاندن مجموعات ما مديريات ما چاوا کار و خباتی خو بکن بە ئەرکێ خورا بن ئەرقامێ ئەوەرتا بێژن نقاطێ تەمەرکوزێ ئێ ئیطفائێ ئەو نەخشە ئیرۆ حتا سبە لازمە بکێ حاضرە لازمە بکێ راگهاندنێ. نعمل هذا الاجتماع، نشكل هاي اللجان مشان حماية الموسم. وموسم 2026 يعتبر موسم استثنائي، يعني الأمطار اللي نزلت، الخير اللي نزل، هذا الموضوع هذا كله إن شاء الله ما راح يصير شيء، أما لازم ناخذ تدابيرنا مشان حماية محاصيلنا، حماية أرزاق شعبنا يعني ومزارعينا. مع بداية مع اقتراب الموسم الزراعي، حصاد موسم الحصاد 2026، تم الاجتماع من قبل البلديات الموجودة ضمن المدن، أفواج الأطفاء، دوائر المياه، اتحاد الفلاحين، مجلس مدينة قامشلو، بخصوص تشكيل لجان من أجل حماية الموسم، توزيع نقاط الطوارئ اللي راح تكون موجودة، نقاط الأطفاء اللي راح تكون موجودة ضمن المناطق، النقاط الثابتة، النقاط المتحركة، أرقام الطوارئ راح تتوزع إن شاء الله بأقرب وقت، والنقاط الجغرافية لهاي المواقع راح تتوزع. نتمنى إن شاء الله يتم هالموسم على خير لفلاحيننا، لمزارعينا، لشعبنا بشكل عام. نحن جاهزين إن شاء الله، ماخذين كل التدابير من أجل حماية أرزاق مواطنينا، أرزاق شعبنا، وتعب الفلاح إن شاء الله ما راح يروح. يعني إن شاء الله يكمل هالموسم على خير، وشكرا لكم جميعا.